اسمع، لك قصيدة الحين. يا بشار، يا بشار، اللي ما تربيت يا بشار، انت وابوك الكلب. يا بشار، يا بشار، يا الفار، يا الثور. يا بشار، يا بشار، يا الكلب، ذبح شعبك، ذبح شعبك، وقلب سوريا. سوريا تموت، سوريا تموت منك. يا أخي، الله يجعلك بالنار. يا سوريا، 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 سوريا تموت، سوريا تموت، سوريا، سوريا تموت. يا كلب، يا بشار، يا كلب، يا شيعي، ما تربيت يا شيعي، يا كلب. اسمع يا بشار، رسالة لك، انت تذبح شعبك يا كلب، بس يمكن نذبحك زي ما ذبحنا القذافي. إذا ذبحت ولا تخاف، حسب سوريا بتموت. شعبك راحوا، شعبك راحوا منك، شعبك جيشك راحوا منك، شعبك راحوا منك، وانت جالس تضحك انت وجهك الشيعي ابو لحية ذاك، يا ابو لحية، انت ما تربيت، انت ما تربيت. سوريا تموت، سوريا تموت.